ليها حتى انا جيبيه ليا معاك، لانه فعلا جاب معاه نتيجة الصراحة واعر واعر بزاف. طريقه الاستعمال ديالو ماشي كدهني، لانه بزاف شفت فيديوهات بزاف الطريقة اللي كيعطيو غير صحيحه. انا شفت دكتورة اللي كتعطي الطريقة ديالو كيفاش كيستعمل. donc كتشدي كديريه في ال bain-marie وكديريه على شكل ماساج للشعر ديالك اولا فروه الشعر ديالك قبل ما تاخدي ال shower ديالك اولا الحمام، كتخليه مده ساعة ومن بعد كتغسليه. فهو الصراحة كيرجع الشعر رطب مزيان وكيطولو. الناس اللي كتعاني من عدم تطويل الشعر، يعني ما خلات ما جربات باش يطول لها الشعر ديالها وما طوالش، كنصحك بزيت باراشوت، ولكن خاص يكون الاصلي، يعني الباراشوت الهندي الاصلي هو هذا البنات اللي كنشارك معكم دابا، هو هذا، يعني متواجد في الدول الخليجية فقط للاسف. هو.